السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتابعين ديالنا كي دايرين؟ مرحبا بكم. مرحبا بالمتابعين الجداد في القناة ديال العثمانية وفي التيك توك حتى هما، مرحبا بكم. بلا ما نطول عليكم، بديع العود هذه النساء pour les femmes. اخوان والاخوات، بديع العود هذه الحمراء والبيضاء راه واخا سميتهم البديع العود راه ما فيهمش العود، غير باش تعرفوا. هذه ريحه خاصة للنساء، جميع الفصول. بالنسبة للريحه انا رشيتها عليا déjà، راني فاتح بعدا هاد ال paquet ديالها، ها هي هادي. كما كتشوفوا ال packaging ديالها شي حاجة صراحة فخمة كما كنقولوا. هانتوما شوفوا غير الفتحة ديالها راه تصلح بحال cadeau. هانتوما ديري لها واحد الخيط هنايا، صراحة زوينة وثقيله، ثقيلة في الشدة ديالها صراحة، شي حاجة غالية، كتبان شي حاجة زوينة. في هاد البلاكه ديال métal هنايا، je pense حديد، ريحه زوينة من ناحية l'emballage، من ناحية كلشي. هذه كما قلت لكم الاخوات، بالنسبة للعيالات نهضروا مع العيالات شوية. هاد بديع العود راه ما فيهاش العود، هذه كتعتبر فاكهيه ومنعشه، وحتى كما كنقولوا جذابة بالنسبة للعيالات اللي كيطلبوا ليا في الفيسبوك. كيهضروا معايا بزاف في الفيسبوك، تنحط لكم ال page ديال الفيسبوك ان شاء الله personnelle، زعما ماشي page، غير صفحة عادية. كيبقاو يطلبوا ليا دوك الروائح الفورمونيه. البنات ولا العيالات راه هذيك غير داروا بها marketing وصافي، راه ما كايناش شي حاجة سميتها فورمونيه. فورمون هي واحد المادة كيطلقوها الحيوانات باش كيجذبوا بعضياتهم. هذا هو التعريف ديال الفورمون. اما بالنسبة حنا زعما البنادم راه غير المراة الا كانت دايرة مثلا غير واحد الرائحة اللي هي sucrée وفاكهيه ومنعشه، راه كافيه ان الراجل زعما تعجبو ديك الريحة ديالها، فهمتي؟ حنا راه كنهضروا دابا بالنسبة للناس اللي مزوجين، زعما باش كنهضروش على شي حاجة اخرى. غير الانسان فاش يشم في الشريك ديالو ريحه زوينة اللي هي sucrée هكايا ومنعشه وزوينه وما تكونش قاصحة، فراه كافيه، هذاك راه كيتعتبر فورموني. وبنادم عاوتاني يكون نقي ويكون مقاد الحالة ديالو، راه صافي بركة. هادشي هذا هو الجواب ديالي بالنسبة لدوك العطور الفورمونيه، راه غير marketing وصافي. راه شي مرات كيطلعوا كاع خايبين، حتى الريحة ديالهم ما زوينينش. ما عليناش. هاد الريحة الاخوان كتشبه ال Eden Juicy Apple Eau de Parfum من Kayali Fragrances ولا Fragrances، المهم باش نطقوها مزيان انا نحط لكم لمن كتشبه. والمهم كما كتشوفوا دا l'emballage ديالها من الداخل، ما غاديش تبغي تحل، غنتقاتلوا معاها. هانتوما نوريكم مستجدات في ال packaging. هادي راه كلهم ولاو فيهم الكتابة من اللور، هاد الطبعات ديال 2024. هانتوما production ولا production 9 2024، يعني هاد العام تقدات هادي داروا لهم هاد الطبعات. بالنسبة الى ما كانتش فيها الطبعة هادي وكانت في 2023 راها ما مزوراش، ولكن الا كانت مقاده في 2024 كنأكد عليها، الا كانت مقاده في 2024 وما فيهاش هاد الطبعة الجديدة هي وهاد الكتابة فراها مزوره. المهم غير ردوا بالكم بالنسبة للعيالات باش يكونوا عارفين، وبالنسبة للرجال اللي باغيين يشريو cadeau لعيالاتهم مرحبا بكم. بديع العود ما فيهاش العود، ريحه زوينة وريحه جذابة صراحة بجميع الفصول. ومرحبا بكم في العثمانية Store. اللي بغى شي حاجة تواصل معنا في نمره الواتساب ولا انستغرام ولا في الصفحة العادية ديالنا، راه كنجاوبوا تمايا كاع الناس كنجاوبوهم، ما كاينش شي حاجة زعما اللي ما غنجاوبوش ولا شي حاجة. تبارك الله عليكم وامسيه سعيدة للجميع.